وتعلمت يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك اللهم ارزقنا حج بيتك المكرم وزيارة النبي صلى الله عليه وسلم مرات بعد مره وكرات بعد كره ونوبة بعد نوبة يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا دينا الا اديت ولا مريضا الا شفيت ولا حاجة هي لك لكريلا الا قضيتها ويسرتها واديتها يا ارحم الراحمين. اليك ربي فحببنا وفي اعين الناس فعلمنا ومن جعات الأعمال فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وعلى صراط المستقيم فثبتنا على عداء عدائك عداء الإسلام فانصرنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم عاصرنا ولا تخسر علينا اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وكنا عذاب صلى الله تعالى وسلم على اخير خلقه سيدنا محمد و عليه اجمعين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد عليه و صلى الله عليه وسلم ذكر الله عليه و صلى الله و على يا